السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا مرحبا بكم. في الفيديو هذا باش نشوفوا حكاية لا نون كونسيرفاسيون دو لينيرجي في السيركوي ار اس سي ليبر امورتي. بعد ما يصير الشارج نتاع الكوندونساتور دونك باش تولي عندنا انرجي مغازينيه في السيركوي. باهي نسموها زادا انرجي الكترو مغنيتيك. باهي الانرجي هذه مقسمة على دي بارتي نسموها انرجي الكتريك والبارتي الاخرى نسموها انرجي مغنيتيك. باش شنو هي ليكسبرسيون تاع الانرجي الكتريك؟ دونك الانرجي الكتريك نوتي اس سي ايكال ان ديمي كو كاري سير سي. اوكي اللي هي نفسها ايكال ان ديمي دونك اي سي كاري و سي. واضح؟ دونك هذه الانرجي الكتريك. به والانرجي مغنيتيك دونك نوتي اي انديس ان اللي هي ايكال ان ديمي ال اي كاري. اوكي باهي دونك ليكسبرسيون تاع الانرجي توتال دونك كي نعملو الانرجي توتال دونك اللي هي الانرجي الكترومغنيتيك E elle est égale EC plus E indice 1 اللي هي égale donc 1 demi Q carré sur C plus 1 demi L et carré. Ok, donc هذه هي l'expression تاع الانرجي الكترومغنيتيك ومغازيني بار لو سيركوي. باهي في السيركوي ار سي ليبر امورتي عندنا حكايه لا نون كونسيرفاسيون دي الانرجي. اش معناها؟ معناها ثم بير دينرجي. اوكي باهي خلينا نشوفوا كيفاش نبينوا حكايه لا نون كونسيرفاسيون دي الانرجي. اوكي دونك الحكايه باش نعمل لا نون كونسيرفاسيون دي الانرجي باش نعمل قدامها بوينت انتروغاسيون. اوكي دونك باش نشوفوا كيفاش نبينوا الحكايه هذه. واضح؟ باهي باش نبينوا الحكايه هذه باش نحسبوا dérivé de E, c'est le dérivé de T, معناها الديريفي نتاع الانرجي توتال بارابور او طون. دونك ايكال ان ديمي فوا ان سير سي دونك هذوما لي كونستانت فوا ديريفي دو كي كاري سي الديريفي دو تي بليس ان ديمي دونك ال هذوما لي كونستانت ديريفي دو اي كاري سي الديريفي دو تي ايكال كالعاده دونك شو اللي عندنا 1 سير 2 سي دونك الحكايه هذه و به ديريفي دو كي كاري سي ديريفي دو تي دونك تولي كيما هكا 2 فوا كي و ديريفي دو كي سي ديريفي دو تي. واضح؟ دونك هذه ديريفي دو كي كاري سي ديريفي دو تي. به بليس ان ديمي فوا ال ديريفي دو اي كاري سي ديريفي دو تي دونك تولي لي كيما هكا دي فوا اي فوا ديريفي دو اي سي ديريفي دو تي. واضح؟ هنا كي نجم نعمل سامبليفيكاسيون دونك نطير الدي هذيا نطير الدي هذه كيف هنا كاتي دونك نجم نطير الدي هذه نطير الدي هذه. واضح؟ دونك باش تولي لي كيما هكا ديريفي دو او سير ديريفي دو تي ايكال كو سير سي دونك فوا ديريفي دو كي سير ديريفي دو تي دونك هي الاي. اوكي دونك هي لانتونسيتي اي. واضح؟ بليس اي فوا ال ديريفي دو اي سير ديريفي دو تي. واضح؟ باهي Q sur C donc هي ال UC tension IC fois l'intensité I plus I fois L dérivé de I c'est dérivé de T. ok اللي هي ايجال دونك باش نخرج ال I en facteur باش يقعد لي نيكاتي التونسيون IC plus L dérivé de I c'est dérivé de T. واضح؟ باهي هنا طول الوقت نكملوا دونك وصلنا اللي dérivé de E sur dérivé de T, elle est égale I tension IC plus L dérivé de I sur dérivé de T. Ok. or احنا ايش عندنا؟ or احنا عندنا ال IR donc plus ال I bobine plus ال IC elle est égale à 0. Donc grand R plus petit R fois I plus L dérivé de I sur dérivé de T plus IC كلها égale à 0. هكا ولا؟ دونك ال L dérivé de I
سير ديريفي دي تي بلس الاي سي ايكال شنو؟ ايكال ا موا غران ار بلس بي تي تي فوا اي. اوكي دونك تو باش نعوضوا الحكايه هذه، دونك التونسيون اي سي بلس ال ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي باش نعوضها بالحكايه هذه. اوكي دونك باش نعوضها بالحكايه هذه، دونك باش تولينا كيما هكا dérivé de E c'est dérivé de T elle est égale donc moins grand R plus petit r fois هني كاتي عندي E وهني كاتي عندي E donc E carré fois E carré. واضح؟ باهي اش عندي هني كاتي؟ دونك عندي ال E carré هذه بوزيتيف الجران R plus petit r donc كيف بوزيتيف دونك الحكايه كلها inférieur à 0. اوكي باهي بما ان الديريفي دو E c'est dérivé de T donc inférieur à 0 alors donc l'énergie E diminue au cours du temps. واضح؟ باهي وين قاعدة ماشي الانرجي هذه دونك عندنا بيرت d'énergie par effet joule dans le résistor grand R plus petit r. اوكي دونك لي ريزيستانس grand R plus petit r هما اللي قاعدين يعملوا في البيرت دينرجي بار افي جول. واضح؟ دونك هذه حكايه لا نون كونسيرفاسيون دي لينرجي. واضح؟ دونك تو فهمنا حكايه لا نون كونسيرفاسيون دي لينرجي وفهمنا اللي البيرت دينرجي دونك جاي من لي في جول من ريزيستانس grand R plus petit r. واضح؟ باهي خلينا تو نشوفوا الكورب نتاع الانرجي. باهي كي دونك باش نعمل الطون اون سكوند كي باش نعمل الانرجي اون جول. واضح؟ باهي دونك بار اكزومبل هني كيتي عندي الانرجي ماكسيمال نجم نسميها ا مثلا. اول حاجه باش نرسموا الانرجي الكتريك دونك باش نرسموا اول حاجه الانرجي الكتريك بعد كده باش نرسموا الانرجي مانيتيك وبعد كده نرسموا السوم. اوكي دونك الانرجي توتال. باهي الانرجي الكتريك باش تكون كيما هكا الكورب نتاع الانرجي الكتريك باش تكون كيما هكا. دونك اول حاجه في تي ايكال 0 دونك الانرجي باش تكون بيرمون الكتريك دونك باش تبدا من هنا كده. واضح؟ دونك هذه بريسك الكورب نتاع الانرجي الكتريك. باهي نرسموا تو الانرجي مانيتيك دونك باش نرسموا تو الانرجي مانيتيك. باهي في التي ايكال 0 بما ان الانرجي بيرمون الكتريك دونك الانرجي مانيتيك باش تكون في الزيرو. اوكي دونك الانرجي مانيتيك باش تخرج من هنا. واضح؟ والكورب باش تكون كيما هكا. دونك هذه بريسك الكورب نتاع الانرجي مانيتيك. باهي تو نرسمو السوم دونك الانرجي توتال. الانرجي توتال دونك باش تكون السوم تاع الانرجي الكتريك مع الانرجي مانيتيك. دونك هكا علاش هنيكيتي زاد باش تكون لا سوم دي دو كورب هذوما. بار اكزومبل في الانستون هذه دونك في الانستون هذه الانرجي توتال باش تكون هي الانرجي الكتريك اللي هي هذه زيرو مع الانرجي مانيتيك دونك اللي هي بي دونك باش تعدى من هنا. واضح؟ باهي الكورب باش تكون كيما هكا. دونك هذه بريسك الكورب نتاع الانرجي توتال. واضح؟ دونك هذوما لي كورب نتاع الانرجي الكتريك والانرجي مانيتيك وهني كي زدنا الانرجي توتال دونك اللي هي E اللي ايكال الانرجي الكتريك مع الانرجي مانيتيك. واضح؟ باهي ان شاء الله تكون واضحه حكايه لا نون كونسيرفاسيون دي الانرجي وحكايه الكورب ونكمل ان شاء الله في فيديو اخر.